البطل ديالنا كان كياكل، واحد الوقت لصقات ليه الفرشيطه في يدو، باللي بدا كيجرها بدات كتجبد معاها شي خيوط، مني طلقها طارت ولصقات في ال plat د الماكله. بدا كيشوف في جنابو باش يتاكد بلي حتى واحد ما حاضيه، حاول يردها عنده ولكن رجعت بالجهد وضرب بها اكبر مشاغب ديال المدرسه. ملي دار وشاف شنو وقع، بطلنا حاول يسلت، ولكن ال plat كانت مازال لاصقه فيه وفضحاتو. المشاغب تعصب وتبعو باش ينتقم منه، ولكن في ديك اللحظه الفضاء والوقت بداو كيزيدوا بشويه. الطيارات الورقيه اللي كانوا في الهواء، القطرات الصغار ديال الماء في la paille، البنيه ديال المشاغب حتى هي، كل شيء بدا كيتحرك بالعرض البطيء. بطلنا تخوى الضربه مني مال براسو، ما كانش باغي يدابز، ولكن المشاغب بدا كيهجم عليه. بطلنا كان غير واقف كيشوف فيه، حيت كتبان ليه الحركات ديال خونا ثقيله وكيشوفها بالعرض البطيء. كان غير كيتحنى وكيتخوى الضربات ديالو، حتى هو ما فهم والو. ملي تقلب وتخوى لواحد خونا اخر كان باغي يغفلو من اللور، شد يد المشاغب وبضربه وحده صيفطو يذوق الماكله د الاستاذ. المشاغب طاح للارض وكاع اللي كانوا دايرين بهم بقاو مصدومين. واش هذا هو بيتر اللي كنعرفو؟ وحتى هو ما كانش متيق داك الشيء اللي دار. like و subscribe.